نزل لي هاي الوادي من على ال stage، نزل لي اياها. واكو مكان فارغ خلي يقعدون، اكو ناس وراكم، فدوى روح لكم. امجد قعد للوادي، يلا خادم ابشر ابشر ابشر. قلت له حبك يا النشر والبث الشبكية عباس الموسوية. قلت له ندق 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 ندق. عيون كماليات الاسطورة، بعد كماليات الاسطورة اخوي باقر سيوفي احمد سيد هاشم ميت سيد اديب علاو الطباخ، كل الحضور على الراس، ميثم الزاهي، احلى كماليات الاسطورة، كل الحضور، بيت ليلو كماليات الاسطورة. انت الورد هنا على الميز، على الميز عافية. مالي ومال الناس، انا مالي وانا عدل. ابو هاشم رحم الله والديك. النشر والبث الشبكية عباس الموسوية. اعطيني دشت، اسمع بن صبار. هداوة هداوة اس سيد هاشم اخوي الغالي سيوفي ابو علي ابو الذهبية، بعد ابو علي الاسطورة number 1 ابو رامي 100، بعد ابو رامي دبدوب اخوي الغالي فدوى لشواربك اخوي الحضور، بعد اخوي سيد هاشم سيوفي الاسطورة الخزاعل اخوة فاطمة، بعد الخزاعل امجد، بعد امجد هاي لعيون الخزاعل اخوة فاطمة 100 هلا الخزاعل، بعد الخزاعل، بعد ابو علي. النشر والبث الشبكية عباس الموسوية. ابو الذهبية الاسطورة الاسطورة. هاي تحية حب واحترام. قلت له حبك قال لا تعجب يا زهرة. الهدوء الهدوء اريد من عندكم. قلت له حبك قال لا تعجب يا سارة، قلت له نهدك قال مو يكثر حمارة. شل ما تنام سيد نبيل العلم اخوي ابو شوارب، فدوى لشواربك اخوان نظيفة الاسطورة القروب الاسطورة الحضور سيوف العلم العريس، يبقى العريس قروب الاسطورة بس. شل ما تنام ريح القلب مو دوم، شل ما لا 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 لا. اشعل بيه. جلمة تنام ريح القلب مو دوم، جلمة لا لا. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. علي مليت من الحالة سيد انا الحظى بمحبتك الاسطورة يا لف يا هنياله، والله لا عندكم رقم كنت تسكن البداله. يما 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 اغا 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 يا يولك. له عليك زمزم بجفن جفن جفني ابو هاشم يا جرت يا ترسه. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. اي والله. الله عليك زمزم بجفني يا يرد يا الدرزة. ولك لو كلا من هذا بعد ما اطلع. جذاني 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 نموت ابيض امجد خويا، نموت ابيض فلا اريد ان يرحم جلال. اكرم صبار طالبين كنا يمي بن صبار، بن صبار وانا بن صبار. قوم عمي. والله اليوم كنا من هذا حتى القميص نزع. اسمع اسمع انا يا اكرم كله فلوس ترى اخوي، هذا حزام ظهري. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. اسمعنا يا اكرم الهي اله عليك زم زينب. صلوات على محمد. شفني يا يرد يا الترزت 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 يا ولد جلال ولد خالي. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. الله فوق كماليات الاسطورة جوا. يقول عنده شيء يجي مكروه الاسطورة. والله لا لو من هذا حتى القميص نزعل. الله هايس احلى سيد هاشم، سيوفي، سيد جميل، سيد حسين، سيد حسين، خوي حمادي، باقر، علاء الطباخ، الحضور جميعا، وامجد والعريس الغالي، كل الحضور. الخزاعة الاخوة فاطمة تاج الراس. هاي من سيف لابن صالح. رعد احلى رعد. الله الله نعلى على ابو مهيا بتمه. النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. وين الصورة؟ أس الهداوة الصورة نمبر 1. الحضور خوال العريس، عمام العريس، أكرم صبار الأخوة الضلع والتشاية، سيوفي، سيد هاشم، سيد نبيل، السادة الأعلام تاج الراس، السادة وخطارهم، حيدر أخوي وخطاره حيدر صبار، أكرم صبار، رافد، محمد دهلو، محمد دهلو، صلاح، اخوتي العزاز، علاو الطباخ، طباخ تعال يمي، الملك حيدر، باقر الملك، حمود اخوي، حمود الغالي، احمد دار، العريس مانا جلال، مانا جلال. هاي تحية لعيون اكرم صبار للاسطوره. بعد النشر والبث الشبكية عباس الموسوي. بعد صلاح، رعد السعيدي، الحضور عالراس الاسطورة. انت الورد بس قل لي نعلى على ابو مهيا بتمه. ابن جمعه سمعنا ربابه بروح عمك. باقر بعد باقر والصبح باقر. حج ليلو بعد ليلو علوش الطيب، علوش الطيب، رعد السعيدي، العريس وخطاره شوي السبعة خيك. ولك ما يفد منك دم غير النشر والبث الشبكي عباس الموسوي. المضموم واقرا البذيه عافية. ولك ما شفت منك دم غير الاذية، على الصايغ يقول اكرم صبار تمشالي. سلمية يقول سلمية. ما شفت منك دم غير الاذية، راح اكشف المضموم واقرا المذية. يا يما لعبور من ورا الحايط وكظش اني يا بنيه.